تو كنت تحكي لي انت على الزتله وبرشا معناتها. زتله واش تحب انت، كاليت، غبابر، سوبيتكس، زرارق، اجا نوريك تراكن ونوريك بيانة وكاي وعلى الكياس راهو plein air، يعني en plein air راهو كياس رئيسي، راهو هذا منهوجات هذا كياس رئيسي. علاش الحكايات هذوما كل منتشرين في حي طلال؟ الشعب جيعان، الشعب ميت بالشر يا اخي. فما خدمة، فما معامل هنا، حتى المعامل تقبل في البنات خدامه، ما يقبلوش رجال. تعرف الايام بالرياح. حاولتي باش تلقى خدمة انت؟ ما يا اخي تمشي وين انت تصلح، انت لاقي 6 مرات يقول كاتب بطاقة تعريف. ايش بيه؟ قداش من نهج انت؟ هو 16 متر انت لاقي حي الجمهوريه، marché حي الجمهوريه، هو برشا كبير وراح انت لاقي هي توصل انت لاقي 6 مرات بطاقة تعريف. هي اشترى كذا بطاقة تعريف ما عنديش. شنو اللي عندك اللي عندك دبوس على الكيف. منين جبت الفلوس؟ سامحني، منين جبت الفلوس نتاعك؟ يرحم ربي وفاميلتي كلها تعيش في برا. اما انا عايش في حفره ما يشبيه ريحتها في.